مساء الخير عليكم. نتمنىكم تكونوا كلشي على خير وبخير. سبحان الله، فيما كنبغي ندير معكم شي audio ولا شي فيديو تنكون مروحه، شيء طبيعي. انا مسافرة والكل تيعرف، لان الكل كلشي ولا متابع لطيفة فينا هي، ياك ما محبوسه، ياك ما فهمتش. المهم جا الوقت اللي خصني نهضر. ما غاديش نقول بحال دائما انا ماشي من النوع اللي كنرد، انا ماشي من النوع اللي تنتكلم، انا ماشي من النوع اللي تنرد على، ولكن هذه المرة شوية زاد الحد، زاد بزاف، لاني ما كنفكرش في نفسي دابا. انا زمان ما كنتش نفكر نهائيا في لطيفة رأفت، تنفكر في سمعتي، تنفكر في الناس اللي كيحبوني باش ما نعملش شي حاجة اللي تضرهم. لكن الان اول وحده كنخاف عليها وكن يعني كنخمم فيها بزاف وتنفكر فيها بزاف وهي بنتي الماس. نهار اللي تزادت الماس نتوما كتهضروا، ونهار اللي